صباح الخير. صباح الخير. السلام عليكم. كتحشميه. وصراحة غادي نوريكم الطبيعة ديال الصحراء خوت. خليكم معنا نوريكم واحد جوج زوز. مرحبا بكم عندنا في فضاء واحد تيوت، وبالنسبه للجمهور راه كاين ميزون دو تيوت. مرحبا بكم في تيوت. مرحبا تو لو موند. مرحبا. والشرف السلام عليكم، مرحبا بكم بعد فيديو جديد، مرحبا بكم دار جديد، مرحبا بكم فلوق جديد، مرحبا بكم كاملين الا كنت اول مره كتفرجوا فيا. ما تنساوش تهبطوا لتحت الفيديو، ديروا سبسكرايب، بارطاجي فيديو، ديروا لايك، كومونتير كيما العاده اخوتي. نتمنى عليكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. اليوم كاينين حنا في واحد المنطقه اللي جات بعيده على تارودات تقريبا 25 كيلومتر، المنطقه سميتها تيوت. وحنا دابا راه جينا مع واحد الجروب فيها الدراري والبنات، جينا في الكار الحمد لله. دابا غادي نمشيو ندخلوا لداخل. خليكم معنا، غادي نبارطاجيكم في الطبيعه. هاد البلاصه زوينه بزاف، وكنتمنى لكم تجيو لي هاد البلاصه ان شاء الله. اوكي خليكم معنا، وما تنساوش خلينا واحد لايك، كومونتير، رجوله الصوت ويلا معنا وعلى بركه الله. المهم لا فامي، حنا دابا يلا دخلنا لداخل. شوفوا الطبيعه، حديقه الطيور. صباح الخير. صباح الخير. لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير، ومرحبا بكم معنا تيوت. السلام عليكم. كتحشميه. اجبيك تقولي فاطمه الزهراء. سلام لي زامي، كي دايرين؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عمر داير لكم فلوق في واحد المدينه اللي زينا نشوفوها ونكتشفوها. سميتها كاينه في تارودانت في تيوت. وما تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب وابوني. ومرحبا بكم. شكرا. المهم من بعد حنا يلا فطرنا، دابا خرجنا باش نجيبو شي دويره في الطبيعه. وصراحه كاين واحد الجو زوين، ومن بعد ملي غادي نتساراو هنا شويه وغادي نرجعوا ونمشيو نتغداو ان شاء الله. حنا تقريبا 6 وضمطينا واحد الطاجين وثمان اثمنه زوينه بزاف. وكنصحكم الا بغيتي تجيو لهنايا، الا كان شي رحله ديال الجروب، حاولوا تجيو هاد البلاصه هادي، صراحه فيها ما يتشاف. وخليكم معنا، خليكم الطبيعه. نتوما
واو دابا جبنا واحد التراب في البحيره وجينا عاوتاني هاد البلاصه هادي وهنا في كاينين هاد الجروب ياك سنه جينا اوبرج ثاني هذا إيه. من غير داك الاوبرج الاولاني اللي فطرنا فيه. المهم الخوت لقينا واحد القصبه هنايا. اوكي خليكم معنا سنه اللي بغى يطلع على القصبه خصو الرجلين نيت الله العظيم عوض هذاك راه سبورتيف. دونك دابا حنا طلعنا فوق الجبل اللي حدا واحد القصبه ما عرفت شنو سميتها وصراحه غادي نوريكم الطبيعه ديال الصحراء الخوت. خليكم معنا نوريكم واحد جوج ثلاثه. هذا واحد المنظر يا سلام يا سلام يا سلام. ها هو الكرفه جينا هو هذا صراحه بلاصه زوينه طلعنا بها. واو على المنظر خطر لي عينيكم تبتعوا بيا مع رياسكم صحت الخرجه. هما لي كروب في كاينين في خليتهم. واو على المنظر يا سلام. الله فامي دابا يلاه لقيتونا غادي نتغداو. خليكم معنا كاينين شي بنات هذا ما قدرش يبانوا حدايا. مرحبا بكم. حنان مرحبا. مرحبا بكم عندنا في فضاء واحد تيوت وبالنسبه للجمهور راه كاين ميزون دو توازيت. مرحبا بكم في تيوت. مرحبا تو لو موند. مرحبا. المهم اي واحد جا البلاصه هذه يجي يكتشف هذه البلاصه. والله الا صراحه هاد الناس هادو الله يعمر هذا وعندهم الاماكن نقيه. مزيان فوالا برافو عليك زيد بروفيسيونيل. المهم الله فهمنا حنا دابا يلاه وصلنا لهاد المحطه غادي نمشيو لاكادير ان شاء الله. ما بقى لينا والو بصراحه دازت الرحله ممتعه واعره بزاف صراحه. وان شاء الله موعدنا شي رحله واحده اخرى ان شاء الله ان شاء الله وشي فلوق جديد ان شاء الله مع عمر. وكانت مع الخرجه واعره الحمد لله. المهم ان شاء الله كنتمنى لكم فرجه ممتعه ونقول لكم السلامه. كنبغيكم كاملين. بيس اند الله. If I was smart, I'd find you a star, and we could be in love, lighting up the dark. But there's nothing I can do, I can never get to you. So I'm looking for a miracle, like it's somebody to be so beautiful, yeah. It's only a dream, it's how I feel. You deserve better.